أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليماً كثيراً. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. أيها المسلمون، اصطفى الله أصحاب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم واختارهم لصحبة أفضل رسله، حازوا من السوابق والفضائل والمناقب ما سبقوا به من قبلهم ومن بعدهم. أثنى الله عليهم في الكتب المنزلة السابقة، فقال في التوراة: سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة. ومدحهم في الإنجيل بقوله: ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. ووصفهم في القرآن العظيم فقال: تراهم ركعا سجدا. وكان السلف يعلمون أولادهم حب الصحابة وسيرتهم. قال الإمام مالك رحمه الله: كانوا يعلموننا حب أبي بكر وعمر كما يعلموننا السورة من القرآن. هم صفوة الناس في الأمم. قال عليه الصلاة والسلام: خير الناس قرني، متفق عليه. وهم صفوة قرون هذه الأمة. قال عليه الصلاة والسلام: خير أمتي قرني، متفق عليه. فهم خيار من خيار، من الله عليهم بالصحبة فعلى قدرهم. قال القاضي عياض رحمه الله: فضيلة الصحبة ولو لحظة لا يوازيها عمل ولا تنال درجاتها بشيء، ولا يلحقهم أحد من هذه الأمة في السبق إلى الفضائل. قال ابن كثير رحمه الله:
لهم الفضل والسبق والكلام والكمال الذي لا يلحقهم فيه أحد من هذه الأمة. مدحهم الله بالإخلاص في العمل، ولا يبتغون سوى رضوان الله عليهم. قال سبحانه: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا لو أنفق أحد غيرهم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه، وذلك لصحبتهم ولصدقهم في توحيدهم. ألزمهم الله كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها، وكان توحيدهم لربهم ظاهرا في أعمالهم. لما مات النبي صلى الله عليه وسلم قال أبو بكر رضي الله عنه: من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. ولما رأى عمر رضي الله عنه الحجر الأسود قال: إني أعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع، ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك. قال ابن عمر رضي الله عنهما: الإيمان في قلوبهم أعظم من الجبال، في ليلهم تلاوة وتهجد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إني لأعلم منازل الأشعريين من أصواتهم بالقرآن بالليل. رواه مسلم. يقومون لله ليلا طويلا. قال سبحانه عنهم: إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. وصفهم: تراهم ركعا سجدا، نياتهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا، ولكثرة عبادتهم ظهرت أمارات ذلك على جوارحهم. قال عز وجل: سيماهم في وجوههم من أثر السجود، قلوبهم لله لينة. وعظهم الرسول صلى الله عليه وسلم فغضوا رؤوسهم ولهم خنين من البكاء. وأبو بكر رضي الله عنه لا يملك عينيه إذا قرأ القرآن. وعمر رضي الله عنه صلى بالناس فسمع أنينه من وراء 3 صفوف. وعائشة رضي الله عنها تقرأ قول الله: وقرن في بيوتكن، فيبتل خمارها من الدمع. سباقون لعمل الصالحات. فأبو بكر رضي الله عنه قبل صلاة الفجر تبع جنازة وأطعم مسكينا وعاد مريضا وأصبح صائما. وأبو هريرة رضي الله عنه يقتسم الليل صلاة هو وامرأته وخادمه أثلاثا، ممتثلون لأوامر الله. نزلت آية الحجاب فشق النساء أزرهن فاختمرن بها. رواه البخاري. ولما حرم الخمر أراقوها حتى جرت في طرقات المدينة. وقال عمر رضي الله عنه: هاجرت هجرتين ونلت صهر رسول الله صلى الله عليه وسلم فبايعته، فوالله ما عصيته ولا غششته حتى توفاه الله. لا قوم من الشدائد أشدها من أجل الدين. في غزوة الأحزاب زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وزلزلوا زلزالا شديدا. وفي حنين ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. والزبير رضي الله عنه ما من موضع في جسده إلا وقد جرح في سبيل الله. قال شيخ الإسلام رحمه الله: وكل مؤمن آمن بالله فللصحابة عليه الفضل إلى يوم القيامة، وكل خير فيه المسلمون إلى يوم القيامة فإنما هو ببركة ما فعله الصحابة. كانوا يحبون النبي صلى الله عليه وسلم حبا جما،
فدوه بأنفسهم وأرواحهم